السلام عليكم، مرحبا بكم. كنرحب جميع المشاهدين والمشاهدات، وكنتمنى ان شاء الله باش تكونوا بصحه جيده. اليوم ان شاء الله بحول الله كذلك مع وصفه للصحه. فالوصفه ديال اليوم كذلك لعلاج الكحه وامراض الصدر والبرد. احنا عارفين راسنا في الفصول البارده، فغنعطيكم واحد المشروب كذلك، مشروب بالبصل. هو مشروب صحي وكيعالج وكيقوي في نفس الوقت. فالناس اللي عندهم ديك الكحه الجافه، واللي عندهم يعني حتى صعوبه ملي تيكحوا كيحسوا بواحد الالم في الصدر، فالوصفه ديال اليوم ان شاء الله بحول الله غتصلح لهم. ولما لا نعملوها حتى كذلك شوربه اللي تستفد منها يعني الاسره كلها، جميع افراد الاسره نشربوها. فغنعطيها لكم في الجزء الاول. الجزء الثاني من الفيديو غنعطيكم الوصفه اللي كتماشى مع هذا المشروب هذا، وتبقاو ديروها هكا ملي كتكون الكحه مجهده وكيكون الم في الصدر. فغتشوفوا النتائج ديالها، لانها من الوصفات الفعاله والرائعه. ملي كنقول لكم فعاله ورائعه الا مجربها وعارفه النتيجه ديالها وتنشاركها معكم. اذا عندنا هنا بصل درتو في الماء. اذا غديروا الكميه اللي غادي تقدكم. انا قلت بصل ابيض او اصفر او احمر، كله كيعطي المفعول. اذا عندي هنا، انا درت هنا غير بصله باش كنعطيكم المثال. ممكن نديروا حتى ل3 بصلات ومع الماء. الكميه اللي غتكفينا نشربوها في اليوم، حيت غادي نعطيكم الكميه. الانسان اللي مريض كيفاش يستعملها والوقت ديالها كلشي ان شاء الله بحول الله نشرحه لكم. اذا المكون الاول اللي غادي نضيف، فاحنا قلنا هنايا دائما البصل ما كنديروش له الملح. هذا المشروب هذا ما نديروش له الملح، كما يعني بحال اللي كنقدم لكم دائما. غادي ناخذ عرق السوس. عرق السوس غناخذوه بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الضغط مرتفع، نديروا عرق السوس. يعني الناس اللي ما عندهمش مرض الضغط المرتفع نديروا عرق السوس، واللي عندهم الضغط يعني مرتفع غادي ياخذوا القرنفل. القرنفل اخواتي احنا عارفينه انه مزيان كينزل الضغط، وكذلك لامراض الكحه والامراض الصدريه والامراض التنفسيه كلها. الناس اللي عندهم الضغط كينزل ليهم ما ياخذوش القرنفل، غادي ياخذوا عرق السوس. اذا عندكم الخيار ما بين هاد المكونين. عاد غادي نضيفوا المكون التالي. اذا بالنسبه للقرنفل، في واحد نصف لتر من الماء الى 700 ملل غنوضعوا واحد 3 القرنفلات حتى ل5 القرنفلات فقط. بالنسبه للعرق السوس غنستعملوا واحد العودين هكذا، كل عود فيه 5 ديال السنتيم، هو اللي غنقطعوه الى قطع وكنضيفوه لهاد البصل والماء. فكنقطعوه وكنضيفوه، لان واحد التفاعل عجيب كيوقع في اثناء تنكونوا كنطيبوا هاد المكونات. فالقرنفل عطيتكم الكميه كذلك، فما تفوتوش 5 ديال الحبات في نصف لتر الى 700 ملل. الا عندكم فقط 300 ملل او 200 ملل ديروا غير حبتين من القرنفل مع حبه بصل. مي الا كان الماء زايد غديروا حتى 3 الحبات ديال البصل. اذا المكون الثاني الرائع اللي كتحمقني ريحته وهو هاد البديانه. هذه كنديروا واحد الحبه، الا كان الماء كثير نديروا حتى 2 الحبات او 3. فغادي تشوفوا ان هاد المكونات هذا خصنا نطبخوهم. غادي نطيبوهم ربع ساعه بعد الغليان. غادي نحسبوها من نشوفوا الماء كيغلي، نحسبوه ربع ساعه، لان حنا هذيك البصله خصها طيب غير ربع ساعه باش كيبقى المفعول ديالها قوي، واللي غتنظف لنا الصدر ديالنا وغتقوي لنا المناعه كذلك. حتى المناعه ديالنا غتقويها لنا ضد الامراض التنفسيه. اذا غادي نطيب هاد المكونات هادو ونرجعوا نكملوا الوصفه. اذا هاد العناصر هذه كلها هي طابت ووجدات وخليتها حتى دفات. غادي دفات دابا راها دافيه، ما سخوناش بزاف، واخا يبان لكم شويه تاع الدخان. دابا غنحيد هاد العناصر هادو اللي زدتها ديال الباديانه وديال عرق السوس، ولا قلت يدير القرنفل كذلك. فهذه كلها عناصر ملي كتجمع كتعطينا واحد العلاج قوي للكحه قلنا والامراض الصدريه. واللي بغى يستعمل حتى عرق السوس بودره مطحون ممكن، ويطحنوا ديك الساعتين مع البصله. دابا غادي نطحن هاد البصله هذه مع هاد الماء، كيتبدل اللون ديالو وكيتبدل المذاق ديالو. الصراحه المذاق ديالو مقبول ورائع، وفي نفس الوقت هو غذاء ودواء.
انا غادي نطحنهم ان شاء الله باش نقول لكم الطريقه الثانيه اللي تبقاو ديروها في الليل قبل النوم واللي كتماشى مع هذه الوصفه هذه. وغير كنجي نطحنو نضيف ملعقه زيت زيتون، ضروري هاد ملعقه زيت الزيتون لانه كنكملوا العلاج وكنكملوا ان شاء الله الدواء والغذاء كذلك. والمشروب هو هذا اللي كناخذوه وراء وجبه الفطور بهكاك نصف ساعه، وجبه الغداء بنصف ساعه كناخذوا كاس، وراء وجبه العشاء كذلك بواحد نصف ساعه. اذا من اروع ما يكون غذاء ودواء، فهو يعني كيقضي على الكحه الجافه وحتى الكحه يعني اللي فيها البلغم اعزكم الله، حتى هي يساعد على الشفاء منها. اذا النتيجه راه كتبان في 3 ايام، لكن من الاحسن تكملوا اسبوع، حتى ولو جاب الله الشفاء كملوا اسبوع هكذا كتقويو حتى جهاز المناعه ديالكم. اذا الوصفه اللي قلنا كتماشى لا يعني باش نقول لكم بانه حضروا نتوما كميه كبيره، انا عطيتكم فقط مثال باش تعتمدوه. الوصفه اللي كتماشى غتاخذوا واحد البصله غتقطعوها الى دوائر، هذيك البصله كتوضعوها في الفرن كتسخن، ولكن ملي كنجيو نستعملوها كنستعملوها دافئه، كنحطوها كنشدوها كندهنوا ديك الدوائر، بعدا كنسخنوهم مزيان في الفرن وكندهنوهم شويه ديال زيت الزيتون وكنوضعوهم دافئين على الصدر ديال المريض، وكنوضعوا الى عندنا شي جريده ورقيه كنوضعوها من الفوق، ما كاينش نوضعوا واحد الفوطه، ديك الفوطه نسخنوها شويه بالمصلوح يعني بالحديده او المصلوح او اذا، وكنغطيو هذاك الصدر ديالنا وكنتغطاو على البرد. هذه قبل النوم، هذه من يعني من الوصفات الفعاله كذلك والتقليديه، ويعني كنذكركم بها فقط. هاد الطريقه ديال البصل الدوائر اللي مسخن وكندهنوه بزيت الزيتون وكنوضعوه على الصدر، فهي كتمنع تكون التهاب سواء على مستوى الرئتين او لا على مستوى القصبه الهوائيه. اذا هذه من الوصفات اللي كنتمنى ان شاء الله باش تجربوها وتعتمدوها، من الوصفات المنسيه كنذكركم بها، وكنتمنى ان شاء الله بحول الله باش تشتركوا في القناه لاول مره كيشاهد قناتي وضغطوا على زر اعجبني. فدائما تنكون كنفكر واش نسيت شي فكره، رغم ان الموضوع يعني دائما محضراه، ولكن دائما كيكون العقل ديالي عندك تكون عندي شي فكره غبرت او نسيتها. اذا كنتمنى ان شاء الله باش تضغطوا على زر اعجبي، عندكم شي سؤال اكيد غادي نجاوبكم ان شاء الله بحول الله، والى اللقاء.